القناه اللي يمكن بصح ان بنادم يتفرج منها غادي يستافد ويدير تجربه بخصوص هذا العمل اللي غادي نصوركم. وان شاء الله باقي الجديد، هذه غير البدايه. انا كنت كنتو ابوني وتعملوا ميغوستا، وشكرا بزاف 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 بزاف، وكنتمنى التوفيق اخي ياسين بزاف بزاف. الله يحفظك، بارك الله. السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ دايرين بخير، لاباس عليكم؟ كنتمنى الله يعطيكم الفيديو باحسن الاحوال. اليوم جيت نشارك معكم الاصلاحات اللي كنديروا في الدار ديالنا بعد غياب عليها لمده 10 سنوات. قمنا على الدار ديالنا لمده 10 سنوات، ما جلسنا مجموعين، لا انا لا خوتي لا الوالدين ديالي. الحمد لله كلشي كيرجع فضل الله وفضل دعواتكم وفضل دعوات ديال جدي وعزيز اللهم لك الحمد. اليوم غادي نشارك معكم الاصلاحات ديال الدار من الاول حتى الاخر، وانتم معنا حاضرين غادي تشوفوا اي حاجه. خوتي العزاز، احبابي العزاز، كنتمنى تقبلوا عليا ياسين. كما كتشوفوا كلشي ملون هنايا، الدار ملونه، كنشارك معكم الكبيره والصغيره. كنتمنى الله تقبلوا عليا. يلا معايا نشوفوا الاصلاحات اللي كيتواجدوا داخل البيت ديال المغربي في اسبانيا. شوف اخوتي، هي هادي الدار ديال ياسين مغربي في اسبانيا. كما كتعرفوا معنا ياسين بلوك، ياسين اغريغاسيتا. راه كل مره كنبدلو سميه القناه حتى نوصلو للسميه الاخر ان شاء الله. هذه هي الدار اللي 10 سنين ما سكنت فيها، لا انا لا خوتي. باقا متفرشه لاول مره، متريطه لاول مره. كما كتشوفوا الصباغه الصغرى، تبارك الله على الصباغ ديالنا. خويا سعيد راه من العائله ديالنا، هو اللي صبغ لنا اول مره، تبارك الله عليه. تبارك الله عليهم كاملين بهم الناس اللي كانوا معاه في ذاك الوقت هذا. كنت انا باقي صغير، ملي خرجت من الدار. انا خرجت 2011 من مدينه تطوان، خرجت 2011 2010، ما متاكدش من الوقت بالضبط. 2010 2011 انا خرجت من المغرب. ودابا غادي نشاركوا معكم الكبيره والصغيره ونوريكم الاصلاحات اللي كيداروا في الدار. يلا معايا. كما كتشوف اخوتي، هنايا الدار عطات البروده بزاف. فالجويه هادوما الدار عطات البروده بزاف، والصباغه تقشرات، ما بقاتش الصباغه كما كانت. دابا كيعاودوا لها بالكولا. وخويا محمد هو غادي يشرحكم. الله يعاونك خويا محمد. خويا محمد شي تحيه وشرحنا شنو اللي كدير. اول حاجه السلام عليكم ومرحبا بكم في قناه ياسين فلوق، ومرحبا بكم معنا هنا. كما كتشوفوا كنعدلوا الدار خي محمد هنايا. حنا اول حاجه جينا جبرنا نديروا ستيكو، وبغينا نبدلوا الديكور، بغينا ندخلوا له الجديد كما قال لكم هو في الفيديو، بلي انه 10 سنين ما تصبغتش. ودابا جينا نعاودوا لها. اول حاجه كنعملوا بلاستيك كما كتشوفوا خي محمد، موراها كنعمروا ترقع بسكايولا. ومن بعد غادي نعملوا لها الياقوت ان شاء الله. وان شاء الله نتوما غتشوفوا معنا التقدم فتيتو فتيتو. ضروري ما غادي تشوفوا اي حاجه مع خويا محمد. خويا محمد بالنسبه للصبيغه اللي كانت فيها، الصبيغه كتبقى مزيانه، غير راه فينا ضربه البروده ياك. شويه ديال البروده، حيت عارف الدار انا 10 سنين ما سكنتو فيها. طبعا غادي يجيها شويه البروده، هادشي نورمال، ماشي زعما كاين بروده بزاف. وحنا قمنا بالتعمير بزاف. وهاد الياقوت حنا سولنا عليها وقالوا بلي صباغه مزيانه وهي اللي عاطيها هاد العام هذا. هذه الياقوت هي ماركه دابا اللي كاينين في اللي كيخدموها الناس بزاف. وقبل 10 سنين يعني كان ستيكو، كان سيسيليا، العنبر. دابا جا الوقت ديال الياقوت او ما يسمى الياقوت هو الديكور دابا. والياقوت قال لي سعيد، قال لي بلي الياقوت يمكن لا ترقع اذا وقع. قال لك يمكن لا ترقع فيها، ماشي بحال ستيكو يعني خاصك تعاود لها كامله، خاصك تعاود لهم كلشي. اما الياقوت يمكن لك انك تصلحها ستيتو يعني يمشي غير هذا البارتي هذا. يمكن لك تصلحو وبلا ما يرد البال شي واحد اخر، يعني ما غيبقاش واحد التغيير كبير. ماشي بحال ستيكو اذا مشى واحد المنظر وجيتي تبدلو غادي خاصك تبدل كلشي الحيط كامل. فوالا بالضبط. كنتمنى من الجمهور كامل انه يعمل ابوني ان شاء الله، يتركوا معنا ويعملوا ميغوستات بزاف باش ان شاء الله يجيبوا ديك الدرع في يوتيوب ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. وباقي هنا مع خويا محمد غادي تشوفوا الدار ملي غادي تصلح مره، غادي تشوفوا الصباغه الاخريه ملي غادي تكون الدار مسبوغه. ضروري ما غادي نشاركوا معكم اي حاجه، وغادي نقوسكم ضروري. غادي نقوسكم خويا العربي حتى هو يعطيكم التحيه. ما يمكنش حتى هو يتبان معنا وما يعطيكمش التحيه. ها هو
غير سمحوا لنا خوتي على الروينه، معروف انا الروينه دابا. والعربي كي داير مزيان؟ الحمد لله خير. وشنو كدير دينا؟ انا كنغلف بيبان باش ما يتوالى. باش السباغه ما تولاش بهم يا. باش يبقى البرنيز نقي، باش يبقى البرنيز نقي. ملي يجيو نعدلو تنعدلو الديكور ديالنا كامل، ساعة نقلعو هادشي باش يبقى باش كيتبان داكشي فيني. البيبان فينيين باش ما كيتوالاوش. ايوا مزيان خويا العربي بارك الله فيك. الله يحفظك. خويا العربي غادي نسولك الله يحفظك. شحال تعطى دابا الصباغه هادي؟ 4 ايام 5 ايام تكونوا مسالين ولا اختار؟ لا كثار بوتي فيها الديكور واقع. غنعملو اليد الاولى دابا عندنا لابارتيس. غنعملو اليد الثاني د الياقوت، اليد الاولى د الياقوت، اليد الثاني د الزواقه باش غيطلع الديكور. كيجي فيها حتى الزواقه. كيجي فيها الديكور. الياقوت عندها الديكور، عندها بزاف الزواقات. ساعة كتوريهمنا نتوما وحنا كنختاروا الزواقه. غنجيبكم كتالوغو. هاكاك هادي ما فاسيش انا. يا زدناها لك دابا. الله يرحم والديك المعلومات ضروري. وبالنسبه للدار كامله شحال تقدر تكون تعطل؟ قبل العيد ضروري ما عندكم ساليه؟ لا تكون ساليه ضروري. دابا حنا بدينا فيها كيتسمى دابا هي قريبه الصاله هادي. ودابا غندخلوا هنا الباسيه. هاد الساعه ندخلوا للبيوت. هذيك الساعه ندخلوا للبيوت. ملي نفينيو باس الصاله ندخلوا للبيوت. اوكي شكرا بزاف خويا العربي بارك الله فيك الله يحفظك. خوتي الدار ملونه واحد كلنا ودي الله الكاميرا مان. انا غادي نوريكم بيتي باش غادي تشوفوا كلشي. شوفوا راه كلشي ملون غير قبلوا على ياسين. وهذا هما الناس ديال الجاليه ملي كيتعطلوا في الغربه وكتبقى الدار ديالهم خاويه مشدوده على اعوام وعلى سنين. هذا هو النتيجه ديال الدار ملي كتبقى الدار بوحدها. ودابا غادي نطلعوا على السطح غادي نشارك معكم عاود. اخوتي الدار مربجه، الوالده بيتها مربجه مع الوالده فوقاش غادي ترتاح حتى تحيد تيسير الصباغه وتفرش الدار ديالها كما هي بغات. تفرح بالدار ديالها. 10 سنين ما فرحات بدارها، 10 سنين وهي غايبه في الغربه، 10 سنين وهي بعيده، 10 سنين ما تجمعات هي وولادها في نفس الدار. كنجمعوا الدار الاخرى لحق الدار ديالنا حرين. 10 سنين ما تجمعنا فيها اللهم لك الحمد. ما تشوفوا الدار كامله الحوايج ملويين بالصابانه. اجي تشوفوا معايا هنا في السطح كلشي مربش باقي، كلشي هنا مربش. هانتوما كتشوفوا معايا كلشي مربش. وهذا هو السطح ديالنا. واخيرا عندنا سطح حر حيتاش تما في اسبانيا ما عندناش سطح حر، سطح مشرك ودابا سطح حر. سطح عائلي سطح حر يمكن العيال يطلعوا يصبنوا يطلعوا يتخمروا. هادشي انا كيعجبو خوتي بزاف. وهنايا الاجواء واعرين في مدينه تيمون. هذيك هي كتدخل الصباح نطلع لهنا نشوف العائلات والحباب كيف كنتعامل مع هذا. راه ملي كنت انايا هنايا هادشي هذا كامل كان خاوي اللي كتشوفوا معنا. وهنايا تحت كاين المارشي، هنايا تحت كاين المارشي اللي هادشي كامل اللي كتشوفوها فين اخوتي. ملي مشيت انا بحال هادشي كامل ما كانش هنايا. هادشي كامل يلاه بني جديد، خصوصا هاد العماره هاديه ما كانتش هنايا تماما ما كانت هنا. وش نقول لك المنظر يا سلام. مدينه تطوان توحشت بزاف كنرتاح فيها بزاف. وهذه هي مدينه تطوان. المنزل ديال ياسين وعائلته ملي غادي يكون مصلوح مفرش الدار مسبوقه ان شاء الله. وداروا ما غادي تعطيونا الراي ديالكم واي حاجه غادي نشاركوها معكم ان شاء الله. ودابا اخوتي غادي نعرض لكم الختام ديال الفيديو. خويا محمد غادي يعطيكم شي كلمه، وانا الكلمه ديالي اللي عني لكم كنتمنى من الله يعجبكم هذا الفيديو هذا. كنشاركو معكم الكبيره والصغيره. وهذا هو الدار ديال ياسين بعد غيوب ديال 10 سنين وخوتو جاو. هذا هو هذه هي النتيجه من هذا ملي كيغيب على الدار ديالو وما كيكونش شي حاضر. خويا محمد غادي يعطيكم واحد التحيه. زعما الصراحه الفلوق ديال محمد ياسين زعما واحد القناه اللي كيمكن بصح ان بنادم يتفرج منها غادي يستافد ويدير تجربه بخصوص هذا العمل اللي غادي نصوركم. وان شاء الله باقي الجديد هذه غير البدايه. اليوم عندنا النهار الثاني كاخي. نهار ثاني. اليوم النهار الثاني عندنا هنايا وان شاء الله باقي الايام غادي نكملوا تدريجيا. وكنتمنى بزاف انكم تدخلوا عند ياسين وتعملوا جيم وتعملوا تعملوا اكسبتار على الابوني للقناه
وان شاء الله نطلعوها 1000 كا، وعلاش لا نجيبوا الدرع اليوتيوب وان شاء ان الله. شاء الله يا ربي كنشكركم كلشي بزاف. في يد الله. كنتمنى التوفيق بزاف خي محمد، من احسن الناس واطيب الناس، ربي يحفظك، وكنتمنى بارك ان شاء الله الله فيك يا محمد. وحتى انا واحد من المتتبعين ديالو، وان شاء الله غادي نكونوا وصلنا لواحد الهدف، ما يكونش عندنا غير الفيديوز على اساس الروتين اليومي او التخربيق. هذه واحد الحاجه اللي غتفرج فيها وغتستافد فيها بزاف. وشكرا. ضروري كنوريكم الحاجه اللي غادي تستافدوا منها واللي غادي طبعاً. نديو معلومات معنا. طبعا كنتمنى انكم تكونوا ابوني وتعملوا ميغوستا، وشكرا بزاف. وكنتمنى التوفيق اخي ياسين بزاف. ربي يحفظك، بارك الله فيك خويا محمد، ونهاركم مبروك. خويا العربي يعطيهم اخر تحيه. انا قاعد طيح. لا ما تخافش. تحيه انا العرب. قول لي محمد ان شاء الله. عاوني. نعاودك اخي العربي. عاودني. قول له تهلاو في راسكم وتلاقاو ملي تسالى الدار ان شاء الله. ان شاء الله. اللي تسال الدار عاود تشوفوها مره اخرى ان شاء الله. ان شاء الله كما قال لكم خويا العربي، ملي تسالى الدار غادي تشوفوها ان شاء الله. الدار مسبوغه، دار واعره، كلشي في المستوى. نتلاقى في فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم.